السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني. نتمنى انكم تكونوا في صحه جيده وفي احسن الاحوال. اليوم جيتكم فيديو جديد، غادي نوريكم الجديد ديال المحل ان شاء الله. قبل غادي نوريكم المحل فين جا. الناس ديال سلا جديده لا بيلفي كتطلعوا الفيروج تدوروا على يدكم اليسار، ها المحل. الناس اللي كيعرفوا لا بيسين والجامع الكبير كتجيو بالاسيو، ها المحل. غادي ندخل دابا، غادي نوريكم الجديد ديال المحل. اول حاجه غادي نضرب لكم فيه دويره خفيفه بالزربه، هذا هو الجديد، هذا هو علاش بغيت نهضر. المهم دابا غادي نوريكم، ندير لكم دويره لي فيوز طواجن ليمون ديال الكيك. مرحبا بكم. اللي بغات شي حاجه، حنا في اقامه محج سلا في شارع حسن الثاني سلا جديده. اللي بغات شي حاجه مرحبا، صيفط لي ميساج. دايرين باج في انستغرام شوب 4.7. اللي بغات شي حاجه مرحبا بها. وغنكتب لكم نيميرو ديال التليفون ديالي، اللي بغات شي حاجه مرحبا تصيفط لي ميساج في واتساب ونجاوبها. المهم دابا غادي نوريكم الجديد ديال المحل. هو هادشي سلعه ديال تركيا، هادو اللي ولاو مطلوبين الان ومطلوبين في الاسواق وباغينهم الناس وتيسولوا عليهم وباغينهم بكاليتي مزيانه، والناس ما تيزعموش يخافوا من الصداع، تيخافوا شحال من حاجه. حنا هنيناكم من هادشي، جبنا لكم سلعه ممتازه بكاليتي ممتازه وديال تركيا الفغي. السلعه هذه 100% ديال تركيا. هاد السلعه هذه كامله اللي كتشوفوا هنا قدامكم. بالنسبه لديال الخضره ديال الخبز ديال العطريه ديال الديسير، هادو كلهم حديد كونفاليزي، يعني الحديد طايب اللي الماء ما يدير ليه والو، يعني ما يسدي ما حتى شي حاجه، حتى هكا تيبقى في اللون ديالو من غير انت الا قشرتي ولا حطيتي شي حاجه اللي غادي تجرحو. اما هو كيف غادي يديه كيف غادي يبقى لك. نوريكم اول ارتيكل اللي هو هذه ديال الخضره، هذه اللي كبيره متكونه من 3 ديال لي زيطاجير ديال فيها ديال بطاطا بصله وثومه. شي حاجه اللي مزيانه وبكاليتي ممتازه، ما كايناش ما متوفرش هاد الكاليتي عند جميع المحلات، قليله. بالنسبه لهذا ديال 3 راه فيه الكبير وفيه الصغير اللي هو هذا. بالنسبه اللي كيبغي عنده مساحه قليله تيبغي عليه صغير، هو هذا تا هو فيه ديال البصله بطاطا والثومه، حتى هو بالالوان، فيهم البيض الغوز الباج والحمر. ندوزو دابا الموديل الثاني اللي هو هذا ديال 2. بالنسبه للناس اللي كيقولك انا ديال الثومه يعني ما تناخذش بزاف، ما تناخذش غير بالنسبه لهادو غادي نزيدكم واحد الميزه فيهم. هذه يمكن لك تحيديها تسيباريها، تخدمي غير ب2 وهذه ديريها في البلاكار عندك ولا ديريها في شي بلاصه. وهادو كاينين هنا ديال 2 ديال البطاطا والبصله كبارين شويه تيهزو، ما فيهاش هذيك ديال الثومه، حتى هي بالالوان. ها هما نعاود نوريهم لكم. كاينه ديك الطاي الكبيره ديال 3 والصغيره ديالها، وكاينه هذه ديال 2. وهذه اللي حداهم هنا هذه ديال الديسير، ولا يمكن لك تستعملها حتى الخضره. كاين اللي ما تبغيش تغطيها كله زعما لاش كيبغي يستعمل الحاجه.
بالنسبه لا تقولي بطاطا وبصله ما خاصهمش يتسد عليهم، راه دايرين ليهم من يتنفسوا هذوك القليبات باش ما يخسروش. هذه دايرينها للديسير، ها هي كيف كتشوفوا فيها 3 ديال الطبقات، حتى هي فيها اللوينات. كاينه هنا هادو ديال العطريه كيف ما كتشوفوا معايا، فيها 6 ديال لي بياس، يعني كاينه ديال التحميره، البزاز، كينجبير، ملحه، يعني 6 ديال لي بياس. حتى هي نفس الكاليتي ديال هادو ديال تركيا. هذه حتى هي فيها الالوان، فيها البيض، الاحمر والكحل والغوص حتى هو متوفر. كاينه هذه ديال الخبز، هذه هكا كتجي دايره، غنحاول نجبدها نوريها لكم، راها كبيره من الداخل. هذه ديال الخبز، هذه متوفره عندنا دابا غير في الكحل. وكاين الموديل الثاني ديالها اللي هو هذا الفوق عود، ها هي كيف كتشوفوا معايا الفوق ديالها عود، ها كيفاش كتجي من الداخل. حتى هي ديال الخبز، هذه فيها الالوان، فيها الاحمر، البيض والكحل. تنقول انا الوان اللي ديسپونيبل دابا في المحل. واخر حاجه غادي نوريها لكم في هذه المجموعه، الصراحه خطيره وعجبت بزاف ديال لي كليون ديالنا، حيت كانت عندنا في الاول غير هذيك ديال جوج هي اللي كنا خدينا، من بعد من يشكروها الناس جبنا ديال 3، جبنا ديال الديسير. وكاينين هنا لي بوبيل ديال الرجل كما تشوفوا معايا، هما كيتعملوا هكا غير بالرجل. فيه الكبير ديالو اللي هو هذا، غنحل لكم شي وحده، ها هو حتى هو ما كاين لا صدا لا والو، كيبقاو كيف ما هما. وكاينين المويان وكاينين الصغار. غنحاول نرجع للور باش يبان لكم الفرق ما بين لي طاي. كاينين في اللوينات ولي طاي. اللي بغات شي حاجه مرحبا تجي المحل في اقامه محج سلا في شارع حسن الثاني سلا جديده. وغادي نخلي لكم النيم ديالي في لاباغ دانفو، اللي بغات شي حاجه مرحبا تواصل معايا في واتساب، بغات تسولني على شي حاجه نصور لها شي حاجه مرحبا. ما نعاود نوريكم بالارتيكل. ها هي دي ديال العطريه، حاجه بغيت نوريها لكم البنات في هذا الفيديو هو هاد بابي بان لي 3 دي اللي ولا معروف دابا وداير ضجه. ها هو انا ملصقه دي شونتيو هنايا، ها هو كيف كتشوفوا كيجي زوين وكيجي رائع وتيغطي كاع العيوب. شوفوا هنا انا راه تنخدموا فوق منه، هنا راه في لاكيس يعني ما طرا ليه والو، ما طار كيتخوى تقريبا كل نهار فوق منه الماء، ما طار ما طرات له حتى شي حاجه. ها هو كيف كتشوفوا هنا هادو هما اللوينات ديالو. نحاول نوريكم بعض لي كولور. كاين هذا راه مرخم بحالو بحال هذا البيض مرخم بالكري، وهذا بيض ومرخم بحال الليموني بحال الاورانج. كاين هذا اللي بالمارون، كاين هذا ديجا شفناه، كاين هاد الكري اللي زوين، كاين هاد الشيبي هذا ديجا شفناه، كاين هاد الغوز اللي مرخم بين الغوز الفاتح والغوز غامق.
كاين هاد النوار، كاين البيستاج مرخم حتى هو البيض سامبل، كاين هذا حتى هو بيض ومرخم بواحد المارون بحال المارون بحال الكري فونسي بحال. كاين هاد الصفيفر هذا، كاين هاد الكرونه هذا. المهم راه فيه بزاف ديال اللوينات، حاولت نوريكم غير شويه منهم. ها هو كيفاش كيجي البنات، كيجي زوين وسهل في التركاب ديالو. هو راه اوتوكول، يعني كتحيدي غير واحد الكاغيط هنا داخل. نحاول نوريكم، كتحيدي غير هاد الكاغيط هذا اللي كاين هنايا وكتلصقيه بوحديتك. ها هو كيفاش كيجي. اخر حاجه بغيت نهضر عليها في هذا الفيديو هذا اللي هو هذا باركيجر فليكس، سميو كيف ما بغيتو. ها هو كيف ما جبنا اللي غيستر لينا العيوب الحيوط ديالنا. بالنسبه لهذا راه تيغطي البروده، تيغطي اي حاجه شي حد مقشر كيتلصق فوق السيمه ديريكت. يعني فين ما بغيتي تديريه في الكوزينه، في الحمام، لي صالون، بيوت الدراري، ولا تيغطي كاع العيوب. لا ما تجيبي لا صباغ لا والو، هذا تيديكوري البيت وتيغطي العيوب وما تيعاودش ينوض. يعني شي حاجه اللي غديريها وغتنسايها واحد المده. دابا جبنا ديال الارض، شي حاجه ديال الارض، الا مثلا عندك شي جليج وطلع لك في راسك، لا موزيك طلع لك في راسك، اي حاجه طلعت لك في راسك بغيتي تبدلي الزليج، كاين هذا الحل النهائي هذا كديريه وكتعاودي من بعد كتحيديه. الا بغيتي عاوتاني ترجعي الديكور ديال الزليج ديالك، ولا بغيتي تبدلي اللون ديال هذا النيت، ها هو دابا ديسپونيبل في الكري. بالنسبه للسلعه قليله في السوق ولكن كاينه في المحل عندنا. شوب 47 جابها لكم. ها هو هذا كيجي، ها هو نوريكم، نحط لكم وحده في الارض. ها هي كيف ما كتشوفوا راها قاصحه اوتوكول حتى هو. الا بغيتي كتحيدي له غير هذا الكاغيط هذا وكتلصقيها. ها هو كيفاش كيجي. بالنسبه للميتراج فيها 45 على 45. ومن بعد الا بغيتي تحيديه راه حتى هو كيحيد. راه ديسپونيبل دابا في المحل، فيه كميه محدوده. اللي بغات شي حاجه مرحبا. المهم البنات هنا غادي نسالي الفيديو ديالي. الفيديو الجاي ان شاء الله نوريكم الجديد، فيما غادي يجي جديد ما غادي نوري لكم. ما تنساوش تدخلوا تابوناو في لاباج ديالنا ديال انستغرام، وغادي نخلي لكم النيم ديالي في لاباغ دانفو. اللي بغات شي حاجه مرحبا تصيفط لي ميساج غادي نجاوبها، ولا نصيفط لا لوكاليزاسيون مرحبا على الراس والعين. اي سؤال مرحبا. مهم الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.